لو انت ما درتش السيولة بشكل كويس هيحصل ايه؟ Cash flow shortfall. Increased borrowing cost. Reduced investment opportunities. Credit rating downgrades. Erosion of stakeholders' confidence. Bankruptcy risk. Your business looks successful. Everything seems fine. But suddenly, a cash flow shortfall hits like a storm. You borrow, but at a higher cost. Bankruptcy looms. Investors disappear. Credit rating collapses. And all this because you didn't manage your liquidity. السلام عليكم. ان شاء الله النهارده هنكمل سيشن 2 اللي هو بيتكلم على الكوست اوف اكشنز اوف ليكويديتي مانجمنت. ايه هي الاثار السلبيه اللي هتترتب على عدم اداره البيزنس بشكل فعال؟ لو انت خدت بالك الفيديو اللي فات ان بالرغم ان الشركه كانت بروفيتابل بتحقق ارباح، عندها نمو في المبيعات، الا ان الشركه اكتشفت ان هي عندها ليكويديتي كرايسيس، عندها ازمه في السيوله. الشركه دي مش قادره تدفع فواتير الموردين ولا رواتب الموظفين في وقتها. ايه اللي حصل بعد كده؟ اللي حصل ان الموردين بداوا يفقدوا الثقه في الشركه دي. البنوك بدات ترفع تكلفه الاقتراض، increased borrowing cost، عشان الخطر بتاعها بقى عادي، الريسك بتاعها زاد، فبدأوا يدفعوا تكلفة الاقتراض. بعدها فترة بسبب السيولة الضعيفة الشركة فوتت على نفسها فرص استثمارية كبيرة جدا. ما هي طبيعي مش قادرة تدفع الالتزامات اللي عليها للموردين، وبالتالي هتروح تاخد قرض من البنك، فالبنك هيعمل اناليسيز للليكويديتي، هل يشوف الشركه دي قادره ان هي تدفع الانترست وتدفع البرنسبل اماونت اوف لون ولا لا. فهو هيكتشف ان هي مش قادره، فهيقول للشركه لو انت عايز تاخد قرض هتديني فايده عاليه، وبالتالي الشركه هنا الريسك بتاعها زاد، الفاينانشال ريسك بتاعها زاد، الديفولت ريسك بتاعها زاد. ومش بس كده، لو الشركه دي جالها اي فرصه استثماريه مش هتقدر تخش فيها، وبالتالي هيحصل لها عمليه ديكريز بعد كده في الماركت شيب مقارنه بالشركات الثانيه. طيب هل ده اللي هيحصل بس؟ مش ده اللي هيحصل بس. انت عندك وكالات التصنيف الائتماني هتصنف الشركه بتاعتك ان هي عندها مودريت ريسك او هاي ريسك، وبالتالي التصنيف الائتماني بتاعك هيقل، الكريدت ريتنج داون جريدز. لما التصنيف الائتماني بتاعك بيقل هيحصل ديس ابيرنج ليه؟ شير هولدرز، للانفستور، للمستثمرين. فانت مش قادر تدفع الالتزامات اللي عليك، مش قادر تدفع الموردين، مش قادر تدفع الرواتب. مين المستثمر اللي هيجي للشركه بتاعك؟ هو اصلا دايما اي مستثمر بيجي لما بيبص على الديفيدنس، الشركه دي هتقدر تدفع لي ديفيدنس ولا لا؟ الشركه دي التصنيف الائتماني بتاعها ايه؟ فهو لما يشوف كل الكلام ده كله ان انت مش قادر تدفع الالتزامات اللي عليك، وكمان وكالات التصنيف الائتماني خفضت التصنيف الائتماني بتاعك، فهو اللي هيجي ايه اللي هيخليه يجي الشركه، وبالتالي هو هيبعد عن الشركه بتاعك، هيحصل ديس ابيرنج للشركه بتاعك، وبالتالي ايه اللي هيحصل في النهايه؟ هو ده الخطر، ده نهايه المطاف، زي ما بيقولوا الاند اوف يور تراك، هو ده نهايه التراك بتاعك. هيحصل بانك راباتسي ريسك، يعني خطر ان افلاس الشركه بتاعك هيكون كبير جدا، وبالتالي الشركه هيحصل لها شات داون، الشركه هتغلق. وهو ده اللي احنا شفناه في نهايه المطاف او نهايه القصه. انا عايز اقول لك ان موضوع السيوله ده مهم جدا، لازما يكون قدامك على طول، لازما تاخده بعين الاعتبار عشان تبقى الشركه
سرفايف، علشان الشركه تبقى موجوده على الحياه، او تبقى بالفعل تنمو في الاجل القصير وفي الاجل الطويل. خليك معايا ان شاء الله في السيشن الجاي عشان هنبدا نتكلم على الليكويديتي اناليسيز والليكويديتي ريشيوز وهاو ذيس ريشيوز افكت ديسيجن ميكنج، ازاي النسب دي تساعدك في اتخاذ القرار. وهو ده هدفي من الشرح اللي انا بشرحه لكم، ازاي نسب السيوله تساعدك في اتخاذ القرار، ازاي نسب السيوله تخليك تتجنب كل الاثار السلبيه نتيجه عدم اداره السيوله بشكل فعال. وكمان هقول لك هاو كان فيجواليز، ازاي نعمل فيجواليزيشنز للتوب مانجمنت، الاداره العليا لموضوع السيوله. خليك معايا في السيشن الجاي، وان شاء الله هنتكلم في كل المواضيع دي.